أعزائي مشاهدي، أهلا وسهلا ومرحبا. كيف عاملين؟ كنتمنى تكونوا مزيانين إن شاء الله. كنتو مع هاد الحرارة، راهي الحرارة مجهدة ساعة عندنا في طنجة ما شاء الله. اليوم بغيت نتكلم لكم على شي حاجة ثارت انتباهي، وهي أن اللعابة رفعوا لنا القيمة ديالنا الفريق الوطني، وبعض الدول وبعض البلدان بعد بزاف ما كانوش كيعرفوا حتى المغرب. كاين شي ناس سبحان الله مثلا في جامايكا ما كيعرفوش حتى المغرب في كاين، وباش عرفوه ما كيعرفوا لا حضارة ديالو ولا حتى شي حاجة، باش عرفوه باللعابه ديالنا. تبارك الله عليهم اللي شهرونا، خلاهم كيعرفوا الاسماء ديال اللعابه الابطال، وهذاك الشيء بهم باش زادوا تعرفوا على المغرب. هذا الشيء كيفرح كما كتعرفوا. راه الكره شي حاجة مهمة، و بعد يعني كثير من الدول ازدهروا وتعرفوا و عرفوهم من جميع الأنحاء بفضل الفريق ديالهم. لهذا كنحيوا الفريق ديالنا الشاب اللي جعلنا نتشهروا وعرفونا تا في شي دول، يعني كما كتعرفوا ما كانوش عارفين حتى شنو هو المغرب فين كاين شي دول بعد. انا اعطيتكم مثلا جامايكا، كاين بزاف اللي كيعرفوا شي فين كاين المغرب كيف ديك القرى ديالهم بعادين لكن بما انهم كيستمعوا للاخبار وعرفوا باللي الفريق المغربي صار انتباه وشهر بلادو، بداو كيعرفونا وكيعطونا السلام وكيحيونا. هادشي زعما انا ارتحت له بزاف وعجبني. كيفاش يكون مثلا البلد ما كيعرفوش شي بعض الدول، احنا ما كان لهم حتى شي واحد، لان ديك الدول جات منعزله وجات بعيدة. ماشي كنقولش على الناس في la ville، في المدينة، الناس بعادين في ال pueblos، في les villages، واصلا ديك الثقافة ديالهم مختلفة علينا بزاف. رغم أن المغرب يعني مشهور بكلشي ديالو، معروف وغني عن التعريف، لكن هما ما كانوش شي حدين عارفينه. تسمعوا حكيمي، بونو، زياش وهاد اللعابه وشافوا شنو عملوا، عاد بداو كيعطيونا السلام ويقول حنا عرفنا المغرب بهذا الشيء. تحية للفريق الوطني، اللعابه ديالنا، وكنتمنى لو ان كاع المغاربة اللي عندهم العيال باقي شباب يدخلوهم يتعلموا يلعبوا كرة القدم، يعني من السن ديالهم اللي كيكونوا باقي صغيورين وهما طالعين باش يوليو لعابة مشهورين. منا كي يشهروا بلادهم، منا كيعيشوا ليلهم ولا العائلات ديالهم. كمثل يمين يامال تبارك الله عليه، راه نتوما كتشوفوا كيفاش كان عيل صغيور مسكين واللي رباتو عزيزه وصبح احسن واحد كيحماقوا عليه اسبانيول برشلونة، ويعني لعب ما شاء الله، مع انه يعني باقي مازال صغير، يلاه عنده 16 عام 17. تحية لهذا النوع هذا، لان هيدا خصنا نطلعوا العيال ديالنا يبغيو الكره، وربي كبير هما كيرجعوا ابطال وكيعيشوا هما ويعيشوا معاهم تا بلادهم وتا الفريق اللي شاريهم مثلا، مع انهم كيبقاو مغاربة، يعني الفريق ديالهم الاول هو حقا هما مغاربة واخا كتشريهم دولة اخرى. تحية للابطال ديالنا واللاعبه ديالنا اللي رفعوا لنا الراية وحمروا لنا الوجاه. واعزائي المشاهدين، كنتمنى هذه الكلمة بغيت نقولها وبغيت نشاركها معكم. كنتمنى تشوفوا الفيديو حتى الاخير. شكرا، يوم سعيد، الى اللقاء.